السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا فيكم في تشانل دعاء كوكينج. وصفتنا لليوم معكرونة بشاميل، من ألذ وأسهل وصفات المعكرونة اللي بحبها. تابعوا معايا الطريقة للنهاية وإن شاء الله إنها تنال إعجابكم. في البداية رح نحضر لخليط البشاميل. رح أضيف 4 معالق كبار من السمنة. أكيد هان الدهن اختياري، بإمكانكم تستخدموا الزبدة أو الزيت النباتي حسب الرغبة، بس المهم عنا إنه يكون كمية الدهن متساوية مع كمية الطحين. بضيف عليهم 4 معالق كبار من الطحين، بحركهم منيح لحد ما يتحمص الطحين مع السمنة. بس يتحمص الطحين رح أضيف الحليب. هنا عندي لتر من الحليب السائل، بضيفه بالتدريج مع الاستمرار بالتحريك لحتى ما يضل عندي تكتلات في الخليط. طبعا كمية البشاميل هذه عندي بتكفي لنص كيلو من المعكرونة. أكيد فيكم تضاعفوا الكمية حسب كمية المعكرونة اللي رح تعملوها. بعد هيك رح أضيف المطيبات. رح أضيف معلقة صغيرة من الملح، ومعلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وأقل من ربع معلقة صغيرة من جوزة الطيب، بتعطي نكهة زاكية لخليط البشاميل. بحركهم كتير منيح، وبس يوصلوا لهذا القوام بطفي عليهم النار. بعد هيك رح يجمد الخليط لحاله بعد ما يبرد. بعد هيك رح أحضر لسلق المعكرونة. عندي هنا مية بتغلي في طنجرة على النار، ضفت فيها معلقة كبيرة من الملح مع نقطة زيت نباتي. بضيف عليهم باكيت من المعكرونة. أكيد بإمكانكم تستخدموا أي نوع معكرونة أنتوا بتفضلوه. الكمية اللي مستخدماها هنا هي نص كيلو من المعكرونة. المعكرونة ما بدي اياها تستوي سوا كامل، تقريبا 3/4 الاستواء، لانها راح تدخل معنا الفرن. بعد هيك راح احضر للحمة. في مقلاية على النار فيها شوية من الزيت النباتي، ضفت عليها بصلة مفرومة لمكعبات صغيرة بهذا الشكل. بقلب البصلة لحد ما تدبل معايا، وبس تدبل البصلة رح أضيف عليها صدور الدجاج مقطعة لمكعبات صغيرة. أكيد بإمكانكم بهالوصفة تستخدموا اللحمة المفرومة، بس أنا هنا بفضل إني أعملها بصدور الدجاج. بعد ما يقرب الدجاج يستوي معايا رح أضيف معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ومعلقة صغيرة من بهار الدجاج، ومعلقة صغيرة من الهيل المطحون. بقلبهم كتير منيح لحد ما تدخل كل بهارات فيهم، وهيك بكون الدجاج صار جاهز معايا. بعد هيك رح أطبق المعكرونة بالصينية اللي رح أشوي فيها المعكرونة. رح أضيف بقاع الصينية معلقتين كبار من خليط البشاميل، بفردهم منيح بقاع الصينية، وعليهم نص كمية المعكرونة اللي سلقتها، وعليهم كمان شوية من خليط البشاميل، وبحركهم مع بعض منيح لحتى تتنغنغ المعكرونة بخليط البشاميل. بعد هيك رح أضيف صدور الدجاج، وعليهم رح أضيف باقي كمية المعكرونة اللي ضلت، بفردهم منيح. ورح أضيف كمان عليهم آخر إشي باقي كمية البشاميل، بفردها منيح وبرتب وجه الصينية. وعليها رح أضيف جبنة موزاريلا، استخدمت هذا النوع، بشرته ورح أضيفه على وجه الصينية. بدخل الصينية الفرن لحتى يتحمر وجه الصينية، وبعديها بقدمه. وهيك بكون حضرت ألذ وصفة معكرونة بشاميل. عند التقديم صبرت عليها تقريبا ربع ساعة وبعديها قدمتها. أكيد اللي بحب يقدمها سخنة مع مطة الجبنة بيكون كمان طعمها زاكي. هذه هي وصفتنا لليوم، إن شاء الله إنها تكون نالت إعجابكم واستفدتوا منها. إذا عجبتكم وصفتنا لا تنسوا تعملوا لها لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم المزيد من وصفاتنا الزاكية. دمتم في حفظ الله ورعايته، وإلى اللقاء في فيديو آخر.